ثقيلة حكايتك والنهايات اخلاق. عرفتي من قبل احسن النخلاق، ثقيلة حكايتك والنهايات اخلاق. عرفتي من قبل احسن النخلاق، مو بيك بجروحك ما انطيت بيوم، يعيبون على جرحك قلت لا راقي. بسئل يا مكان البية ما مطعون منك، حتى قلك والله ما باقي. تتهمين احكي عنك يا ضميرك مات، يا وردة انت قبلك تهمة الساق. كلام تشقق بصدر الحكي المضموم، ودمع شقق خدودي وشقق اوراقي. لا تشاقين قتلك بي جرح منصوب، وتزعلين واقلك عذرا الشاق، واقلك عذرا الشاق. حيلك ويا جرح منوقع الشدين، ويسألون واقلهم شدة انطاقي. وترجعين واعرفك راجعة الطعنين، واقلك مو مهم الطعنة تشتاقي. واقول اللي يحب يصبر والجروح تهون، ولو مو بالسهولة تنسي الكلمة. ونرد نحلم نجبر خاطر المكسور، وهم الفرقة بلكت نقدر نلم. وترجعين على جرح الوارم السحقين، وتسبحين بفرح من يسبح بدم. هسه انتهى كل شي، هسه انتهى كل شي، وما تورد الشوق، وما يسوى بعد خاطر نجي شم. هاي المرة كلش ناوى على النسيان، ومسامح وراضي وبارك الذمة، بس بيما انا حلفك بعد لا ترجعين. قلب السجن حبك بعد ما سلم، روح الغير قلبي، قلبي شلك بيه، قلبي يحب صدق شلك بهالنعمة. روحوا بيد الله مسلمة لا تخافين، مو قلبك وحقك قلب المسلمة، وحقك قلب المسلمة. لأن شوفني ذلة وانا الماطخ راس، ومشاني درب ما كنت متعب. عموما هاي هي الحمد على المكتوب، خلينا نتفارق والحكم ضمه. اش سألوت اش حكيتي مو مهم تهون، سألون وقلت ما صارت القسمة. ميثم صالح.